السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وش راكم أخواتي؟ نتمنى تكونوا بخير. إذا كنت وعدتكم من قبل بفيديو سينية العيد، صدقوني راهو الوقت متأخر بصح ما حبيتش نخيبكم. بالنسبة للأخوات اللي طلبوا مني سينيتي تاع العيد راني وجدتها في الليل وقلت نحطها لكم. إذا حبيت نكون أول من يقول لكم صحة عيدكم، تعيدوا بالصحة والهنا إن شاء الله، والعقوبة ل100 سنة. ربي إن شاء الله يعاود علينا رمضان سنين عديدة، وإن شاء الله أخواتي تعيدوا مع مالكم وحبابكم ووليداتكم وأزواجكم إن شاء الله بالصحة والهنا. إذا صحة عيدكم. ها هيك سينيتي. إذا هادو نبدا ب les gâteaux، وأنا حطيت هاد le plateau ovale، حطيت فيه les gâteaux اللي درت. هاد كنت نفضل أني نحط سينية كبيرة، بصح ما كتبش ربي. كنت حاطه في le programme اني نشري سني تاع نحاس صفر، ما كتبش ربي، جات الحالة مزروبه. اذا هكذا حطيت هذا في هم les gâteaux اللي جربناهم. بالنسبة لاختي صافيناز نقولك بلي les gâteaux كي استحفظنا بهم وحطيتهم في les boîtes راهم ما يبسوش وقعدوا ما شاء الله. كذلك بالنسبة للسنيه فضلت اني نحط les napperons هادو، انا نحب le blanc، لهذا اذا هنا حطيت سني هذا، حطيت فيها الفناجل تاع القهوة وتاع الحليب، كيما راكم تلاحظوا. حطيت هنا service تاعي تاني، كي نقدم فيه jus ولا، كذلك حطيت اذا الجوزية اللي كنا خدمناها، وكذلك هذه كل ما نشوفو نتفكر صافيناز المعجون تاعنا الله يبارك، شوفوا كيفاه جا ما شاء الله عليه. اذا هذه هي السينيه تاعي تاع اليوم. انا نحب le blanc بزاف، فضلت اني نحط في هاد le service. كيما راكم تلاحظوا راهو simple، شوفوا كيفاه ما فيهش شريتو كنت متيمه به، ما فيهش فيها le décor arabesque هذا، باهي بزاف. عندي d'autres services مزخرفين، ما نحبش هذاك النوع المعوج وفيهم الاحجار ما. اذا هذه هي سينيتي تاع العيد. إذا أعجبكم الفيديو كالعادة ما تنساوش like وتعليق، وبالنسبة للي مازال ما اشتركوش نطلب منكم تشتركوا معنا في القناة لأنها قناة جديدة وفيها أشياء مفيدة. ونشكركم بنات. كذلك بالنسبة حبيت نقول لكم راهو الوقت متأخر وراني نبان من صوتي باللي تعبان. كنت درت الحنة، إذا نخليكم تشوفوا أول مرة ندير النقش تاع الحنة. ماذا بيا تعطوني رايكم، اذا نخليكم تلاحظوا النتيجة وخليوا لي رايكم في التعليقات.